ها زينة شبيج؟ اشو ضايجة ومقهورة ومدلغمة شبيج؟ على مود العملية. ها؟ على مود العملية. شبيها العملية؟ يعني لو ما سويت عملية. اي مو هسه الناشد علي الخالدي وهذا الفيديو ادزه على طريق الواتساب لحسين زين ويسمع صوتك وهو شو اسمه يدبر الشغلة مالتك مال العملية. انا ما اريد اسوي عملية بالعراق، ما نريد نسوي عملية بالعراق، نريد نسويها بالمانيا. والناشد سعد البزاز، سعد البزاز ياما وياما وياما ودى مرضى. ها هاي البنية خطيه اللي وجهها محروق تتذكرين؟ وداها وسوى لها عملية وتجميل وصارت زينة ان شاء الله بحيل الله. و12 امام ها الله الله واهل البيت وسعد البزاز. زين هو سعد البزاز يسفرك، انا ما اريد وزارة الصحة العراقية اسوي لها عملية. ها ما ادري شنو، ها ما ادري شنو، ها ما ادري شنو. لا الناشد سعد البزاز بكم الله و12 امام، وسعد البزاز يدزنا لالمانيا يسوي لك عملية. بكم هذا الفيديو يوصل لعلي الخالدي، وهسه يوصل انا ادزه عن طريق الواتساب لحسين ابو الشرقية. ايش فيش تبكي؟ لا تبكي. سنتك السنة الجديدة بعد ما سويت عملية. لا ان شاء الله بحيل الله و12 امام يسمع هذا الفيديو. لا نبكي، لا تبكين، لا تبكين. ايش فيش تبكين؟ ان شاء الله علي الخالدي هذا الفيديو زين، والناشد الشرقية هاش فيها؟ لا تبكين. هذا الفيديو راح ادزه لحسين ابو الشرقية، وحسين ابو الشرقية يوصله للاستاذ علي الخالدي. او علي الخالدي خطيه مو قال بين فترة وفترة اني اجيك، ماكو داعي تبكي. ليش دا تبكين؟ زين ابكي منا بعد سنة، يفيد البكي ما يفيد، لا تبكين. وهذا الفيديو هسه راح ادزه لحسين، وحسين يحول الاستاذ علي الخالدي، وهسه يجي علينا. مو هو قال بين فترة وفترة يجيك؟ لو ما قال. اي هاي شنو دموعي 10 10. شو والله؟ شو والله؟ دورة العين تخبل. يلا هسه هذا الفيديو راح اوديه لحسين، والله العظيم علي الخالدي ما يقصر والله العظيم. والله اموت روحي احسن. ليش تموتين روحك؟ مو حرام تموتين كافرة؟ ها؟ ليش تبكين؟ مو تموتين كافرة، ليش تنتحرين؟ على شنو تموتين روحك؟ يلا هسه هذا الفيديو راح ادزه لحسين ابو شرقية، وهو يحوله للاستاذ علي الخالدي، وعلي الخالدي ما نريد وزارة الصحة تسوي لها عملية، ما نريد. زين نريد سعد البزاز، الناشد سعد البزاز احسن رجل هو بالعالم سعد البزاز والله العظيم. هسه هذا الفيديو يوصل لسعد البزاز، هو يحوله إله استاذ علي الخالدي الورده. هو مو قال بين فترة وفترة يجيش، مو قال احنا صرنا اخوان او اصدقاء. زين دحكي ويا علي الخالدي يحكي. اي هذا العملية لحد الان ما صارت، يعني ايش وقت يعني يعطيني موعد اسويها؟ ان شاء الله ان شاء الله. غير هو ناشد سعد البزاز، وسعد البزاز هو اللي يأمر يكون يعني باقرب وقت، يعني ان شاء الله بحيل الله و12 يوم تجي السنة الجديدة ان شاء الله يا ربي. يلا لا تبكين، افتهمتي؟ لا تبكين، اقول لا تبكين، تبكي لا تبكين.